اخوان، بغيت غير نقول لكم بما قضية الصحراء المغربية انتهت. خاصكم تعرفوا قضية الصحراء المغربية انتهت، قضية الصحراء المغربية انتهت، انتهت، انتهت. حنا دابا ما بقاش عندنا قضية الصحراء. حنا ضد، حنا الاخت ضد هاد العمل الارهابي اللي دارتو العصابة ديال البوليزاريو في مدينة السماره، اللي تنتمي لمدينة السماره. هادشي اللي دارتو العصابة ديال البوليزاريو هادشي عمل ارهابي، وحنا تنطلبوا من البرلمان الاوروبي خاصو يتحمل المسؤولية الكاملة على هاد العصابة ديال البوليزاريو اللي تيدخلها للبرلمان وتيجلسهم معاه في الطابله. هذه عصابة ارهابيه. حنا هادشي تيتسجل وتيترجم، وخاص مجلس حقوق الانسان في تونس، وتنطلبوا بطلاق اسراح الاخوان ديالنا المغاربة المحتجزين اللي ما عندهم.